حتى هنايا درت هنايا ال produit، ولا نتفكر ديال البوطه ديال مي ومشيت ندير ليها produit، لعل وعسى يتحي لينا شي حاجه. ولكن شوف الوسخ اللي خارج، شتي شوف الوسخ اللي خارج. شوف حتى لا تحيد ليا، غتنحي لها ترويصات وتنصلها. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين؟ اش كتعاودوا؟ بخير على خير. نهار جديد مع فيديو جديد البنات. راني بديت لكم بالبوطه كبيداتي، صافي عرفتي البوطه ديال مي راه قهراتني بزاف، واخا كنحكوا بالسكس والو، لان داكشي لاصق فيها. وهاد الماركة نيت عيانه اللي خدات امي عيانه. صافي هنايا راه واحد ال produit هنا راه شريتو، قلت غادي نشوف لعل وعسى واخا نقصو عي شي شوية، قال لك نقصو شي فين يجي شي. صافي هي هذيك البنات، راني هبطت درت شوية في البوطه ديالي. المهم في ديك الساعة الا كان هذاك aluminium inox راه يخرجوا كيشعل، ولكن هنايا مع هذا ماشي inox، ما هاد الماركة ما عرفت شنو كيقولها، ايت ما inox ما حتى حاجة. المهم نقص شي شوية، قلنا غادي زعما نحيدو هاد الوسخ كامل اللي فيها، ولكن واخا حكيت بالسيكس. المهم نقص شي شوية، ولكن باش تكون propre propre propre، يعني ما خرجتش propre propre، يعني داكشي دمغ فيها. يعني هاد ال produit كيصلح يكون البنات بوطه تكون شوية، يلا ما حكيتيش يومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام ولا 5 ايام كاع ولا اسبوع، عرفتي دايرة واخا كنحكو ما كيبغي كاع يتحك. امي الله يهداك تعجبها هاد الماركة، والله الا هاد الماركة كتعجبها. كنقول لها بغينا ناخذ la cuisinière، قالت لك لا خذوا لي غير هادي، حيت ال potager عندها ما عريتش بزاف، ما غاديش ما يشدش وقيله 5 الريوس ولا حتى ولا 5 الريوس. هي ما هاد الماركة هي اللي كتحماق عليها وكتموت عليها. هادشي اللي كاين كبيداتي. المهم رشيت هاد ال produit وغادي نخرج حتى نجي، حيت مع شحال هادي واخا كنحكو بهداك الزيكس وداكشي ما كيبغيش يخرج لينا. المهم درنا هاد ال produit بعدا. دابا كما كنقولوا الفصل الاولى، شوفوا تبارك الله شحال الوسوخات نقولها تبارك الله. والله الا حكيت شي شوية ماشي بيتفارق كيولاو هنا عمرو ليا وتخشبوا. عرفتي هاد ال produit من الاحسن الواحد يدير شي صباعيه ولا يدير شي حاجة. المهم حكيت شوية، قالت لي امي خليتي نكمل انايا. صافي حكيت الوالدة شي شوية و حكيت شي شوية، عرفتي يدي تخشبات ليا. قالت لي امي صافي غير خلي ليا داكشي حتى نكمل انايا، غادي تمسح غير جهة وجهه طيب عليها وجهه غادي تخليها. المهم دابا انا غادي نخرج نقضي شي غرض وانتم معايا. لو وصلتوا هنايا حباباتي ما تنساونيش واحد ال like واحد البصيمه. سامي ولدي كنت بغيت نديه معايا ما بغاش يمشي حيت الشمس اصلا، لعله خير لان الشمس. غادي نخرج نقضي شي غرض ونجي، هانتوما معايا كبيداتي. راه سامي راه هو خليته مع امي وغادي نمشي. صافي كبيداتي مشيت للبيم، لقيت فيها هادشي العروض المدرسية. المهم كاين جابوا السلعة، كاين ما يتشاف وداكشي زويون زويون، والاثمنه جاتني انا مناسبة، يعني كاين ما يتشاف وكاين ما يتشرى وكاين ما يتختار، خصوصا هادشي ديال الكتوبه، وبالنسبة لهادشي ديال الملونات، وهادشي ديال الصباغه، وهادشي ديال الاقلام، وهادشي ديال المنجارات، وهادشي ديال العجين، يعني كاين ما يتشاف البنات. المهم جابوا هاد la trousse ات كاين مختلفة، كاينه la trousse الكبيرة اللي فيها 2 سناسل، وكاينه اللي فيها اللي صغيرة. المهم كل وحده والثمن ديالها، انا غادي نوريكم، ولكن في الاخر غادي نعرض عليكم هذيك la liste اللي فيها الاثمنه. المهم سيروا شوفوا البنات اللي عنده الوليدات واللي باغي يتقدى يمشي للبيم، جايبين العروض المدرسية، جايبين هذا الشيء غزال غزال البنات، كاين ما يتشاف. جابوا مذكرات كبار وصغار، جابوا الكتوبه ديال 24 ورقة ديال 50 ورقة وديال grand format، والكتوبه اللي فيهم ورقة بيضاء وورقة مسطرة، المهم وجابوا الشكاير داكشي زويون. يعني الاثمنه جاتني انا مناسبة بالمقارنة مع grande surface ديال مرجان واسواق السلام، جاتني انا اثمنه مناسبة. كاينين الشكاير كبار. سامي سمحوا لي كنمونطي ولدي كيغوت. هادو هما الكتوبه ال grande، هادو petite taille يعني فيهم ورقة بيضاء وورقة مسطرة، وهادو grande taille عرفتي زوينين. انا جاوني عمليين وما فيهمش السلك، غير انا حيت باقي ما عرفتش السامي، باقي ما عطاوش الورقة ديال la liste ديال الكتوبه، قلت نمشي ناخذ فكرة وناخذ معلومات يعني باش نشوف واش غادي ناخذ نتقدى من بيم ولا نتقدى من برا. هادشي اللي كاين كبيداتي. وكانت داتني يا اختي واحد المقله، كنت مشيت نشوف واش باقا في بيم، حتى الساعة لقيتهم طاروا بهم، يعني ما كاين حتى شي حاجة من هذاك الشيء اللي كان في الجمعة اللي فايته. كلشي تباع، كلشي حيدوه. قلت ليه زعما واش ما خبيتهم في stock وداكشي، قال لي لا كلشي تباع الحمد لله اللهم يسر. المهم حيت الحاجة زوينة والحاجة مزيانه كلشي كيطيروا بها. هنا l'agenda البنات جابوا فيها منوعة، يعني هنا تيطلبوهم الاساتذة باش كيقيدوا لهم التمارين وقيدوا لهم الدروس اللي غادي يحفظوا، الدروس اللي غادي يوجدوا، يعني زوينين عمليين وفيهم الوان زوينة، يعني كتشجع الدراري حيت تعرفوا الوليدات الصغار كيتبعوا الالوان، كيتبعوا الالوان. هنا كنوريكم الكتاب اللي فيه ورقة بيضاء وورقة ما مسطراش، وماشي grande taille، ماشي في الحجم كبير، حجم صغير. انا راه شاده بالتليفون وكنصور لكم كبيداتي. صافي هنا غادي ندوز للشكاير، غادي نوريكم الشكاير اللي كاينين هنايا، الالوان خصوصا ديال الدراري. جابوا هاد ال rosé، هادي اللي فيها ال rosé والكحل، هادي راه rosé والكحل ومع الاحمر والكحل، والله ما فرستش اللون بالضبط، انا بان لي الاحمر والكحل، الاحمر والكحل، وكاين ال gris والكحل. الاثمنه ديالهم جد مناسبة وزوينه، وكاين هادو كيديروا واقيلا بشي 200 وشي حاجة. المهم راه حتى الاخر ونوريكم في la liste بشحال كيديروا. هادو كيديروا ب 400 و 424، هما زوينين فيهم الجراره، زوينين جاني عمليين والله الا جاوني عمليين. وكاينين اللي ما فيهمش الجراره، بحال دابا هادي راه ما فيهاش الجراره، شتي البنات هادي ما فيهاش الجراره، والاخرى فيها لا كاملين يا ربي فيهم الجراره، لا كان فيهم الجراره. هذوك الاولين اللي وريتكم فيهم ال gris والحمر هما اللي ما فيهمش الجراره، وهادو فيهم الجراره. يعني الا بغيتي العادية كتاخديها، بغيتي ال simple كتاخديها. وهادو ديال الدراري الصغار حتى هما زوينين و qualité، يعني هاد السلعة ديال تركيا راه شي حاجة زوينة، راه واخا تخرجوا برا كتلقاو اثمنه طايحة في السوق وداكشي، ولكن راه ال qualité، يعني الانسان ماشي يشوف الثمن هابط يقول لك لا لا رخيص وداكشي، راه ال qualité والله العظيم. صافي هنايا هاد بالنسبة للحضانه ديال البنيتات الصغار زويونين، كيحمقوا. شوف اللوينات اللي فيهم فني. صافي هنايا والمنجرات، عرفتي الديكورات في شكل البنات، غادي نقول داكشي زوين. هانتوما هنايا la liste ديال الاثمنه ديال الصباغه وديال السيلوات وديال الملونات وديال الشكيكرات وديال المتجارات وديال كلشي. هانتوما داك اللي فيهم الجرارات كيديروا ب 417 19، والاخرين كيديروا ب 219 اللي فيهم الاحمر وفيهم هاد اللي فيهم ديال ال petite ديال première ولا التروسات. هانتوما كاينين الصغار كيديروا ب 19 درهم، واللي فيهم جوج سنتات وكبيرين شوية كيديروا ب 24 درهم. وهذا الشيء اللي كاين كبيداتي، راني مشيت تقديت شي حاجة وقلت علاش لا ما نستعرض لكم هذا الشيء ديال الكتوبه اللي بغى ياخذ شي فكرة، علاش لا. صافي حتى تميت غدا وهي تبان لي هاد الشكاره rosée هي اللي ديال البنات، عجباتني والله الا عجباتني، قلت علاش لا ما نرجع نصورها. زويونه اللوين فيها غزال كيخطف فنه، ولكن ما فيهاش هذاك الصغيور. صافي هنايا صافي راه جيت للدار ارتاحيت وتغديت مع الوالدة، مع جيت عيانه طلعت هنايا كنت مسحت البوطه ديالي. شوف هي ولا خرجت كتشعل والله الا هذا ال produit زوين زوين زوين، يعني هو كيبغي البوطه ماشي تميكي عليها، يعني كون كانت شي qualité شي inox ولا شي عرفتي ما نقول لكمش، راه كي كديري هكاك الاوساخ كتبدا تهبط، يعني كتمشي تتجري، يعني كتحكي شي شوية وكتشعل. والله العظيم خرجت لي انا كتقشقش حتى ديال امي، واخا كانت معلكه بزاف، المهم خرجات غزاله والله الا خرجت غزاله، غير انا كنت بغيت نصورها وكان خويا صافي حشمت باش نصور قدامه ونوريكم الشكل النهائي ديالها. وهذا يعني عنده بزاف الاستعمالات، ولكن راه في واحد ال produit فيه واحد الريحة، يعني اللي فيه الحساسية خصو ما يبقاش حداه بزاف، فيه واحد الريحة شوية من جهده. ها هو البنات بغيتو تاخذوها، هو ماشي كندير الاشارة وانما باش تاخذوا. ملي جيت من بيم عرفتي كانت الحرارة البنات والله العظيم، كانت واحد الحرارة واحد الشوم ما نقولش لكم. صافي جيت ما صورت ما حتى حاجة، المهم جيت ارتاحيت تغديت مع الوالدة. دابا راه الليل، خرجت عتفاني في العشية ضربت واحد الدويره شريت شي حاجة وقلت نشارك معكم كلشي بدقة واحدة، ماشي كل مرة نوريكم شوية كل مرة نوريكم شوية. انا دابا في العشية رديت على واحد الطويجين هو ديال الخضرة، والله الا هو كيشهي البنات. درتو غير بالخضره الدنجال والبطاطا ومطيشه والبصله صافي، والعطريه اللي كنديرها من فوق كندير عليه شوية د الماء، هو قريب يطيب. مع اليوم امي دارت اللوبيا، وانتم كتعرفوا الدراري ضروري مساكن كيبغيو هكا الطيطه وكيبغيو، وانا جيت معطلة من بيم ما فيه اللي قلي ليه البطاطا. صافي قلت حتى الليل ونصايب له هاد الطويجين، هو قريب يطيب. دابا غادي نشارك معكم داكشي اللي شريت من بيم ديك المرة فاش قلت لكم غادي نجمع كلشي ونوريكم وشنو شريت اليوم. نجيب على السيبوره ونوريكم، نمشي للمراحل نوريكم كلشي. نمشي للمراحل، الحقيقة عييت والله تعيت، عرفتي الحرارة اليوم، حرارة. نحط هادشي ونجلس تكونسونطرا ونوريكم داكشي اللي شريت. ولدي بغى الحلوة قبل ما نوريكم اختي، بقى يبرزطني، بقى يقول لي ماما شنو بغيتي، شنو بغيتي الحلوة. شريت واحد جوج حليوات ها هما. شنو بغيتي، الشوكولا ولا الاخرى؟ شوكولا. شوكولا هاك ردونا دونا. خذ معايا ديالك، ناخذ معايا ديالك. انا نديهم عاوتاني. واش غندير، نديهم ليه البيت ياكلهم. يلا هاك. المهم كبيداتي غادي نبدا لكم بداكشي اللي شريت ديك المرة في بيم فاش جلبت لسمير. انا كنت قلت لكم في الفيديو السابق كنت شريت له هذا الطويل هذا كان عجبني حمقني ديال البيتي، هو زوين البنات، عرفتي غزال غزال غزال، عرفتي نيت كنت حامقه عليه. وشي حاجة نيت هي يعني استعملوها الصغار والكبار في الحقيقة، وزوينه وفيها هذا من داخل بلاستيك يعني كيبقى محافظ على الحاجة، زوين وكبير وكيهز كاع الفورمات ديال الطاسات يهزهم. هذا كنت خديته ب 100 درهم، ها هو زوين البنات. كان هنايا بالزرق وكاين بال rose. انا ما عجبني حيت سامي وليد خديت ليه هذا، هذه ب 100 درهم البنات. وخديت واحد المقله، ها هي البنات كانت promotion، ها هي خديتها، هي زوينة البنات، كنت خديتها ديك المرة ورجعت هاد النهار باش نمشي نشوف ناخذ هذيك الصغيرة، تنادم معايا الحال ما خديتهاش، ملي رجعت لقيتهم سالاو. هي زوينة البنات، خديتها ب 120 درهم، خديت ال grande taille، هي زوينة. بغيت نبقى ندير فيها ديك الحرشه السائلة كتجي زوينة ومغرقه من الجناب وزويونه، يعني الواحد غير ما خصش يحفر وداكشي. وهاد الكرانيت ولا كيصدق، يعني هاد الكرانيت ديال بيم ملي كناخذو انا تبارك الله ديك الكامينه اللي خديت والله الا صدقات ليا، ما تقشرات ما تحفرات ما حتى حاجة، هي وهذيك المقيله اللي مغرفه كتجيني صغيرة وماشي عملية بزاف. المهم قاضيه الغرض، والله الا قاضيه الغرض. قول يا سعاد تقديتي بها الغرض، والله العظيم نفعاتني نكذب على الله حرام. صافي وخديت نزيد نكمل في ال marché، انا نكمل لكم ديال بيم، هو كلشي ديال بيم عاد ندوز ال marché ومول 5 دراهم. وخديت الزيت، هنايا وكيدير ب 40 درهم، 39 فاصلة شي حاجة، راه نقصوا منه. خديت جوج جيترو، كيعجبني ادراويه كيزويون وكيصبر، يعني حتى ولا طيبتي به ولا قليتي ما كيدوبش، يعني ما كيتبخرش، ما كيوليش بحال الماء. خديت هذه وي فزكات ليا، هذا فزكات، ما تسمعيش فزكات، سبحان الله العظيم، ولا الصاك كان فازك ولا ما عرفت. المهم خديت هذه مع 4 درهم ونص ولا 5 دراهم. خديت هذه vanille كنبغي نصايب بها الرايب بزاف، ما بقاتش ليا. شريت خمارة داك النهار وهذه ما شريتهاش، كيصحابي باقا عندي في الدار وهي هذا ما بقات. صافي وخديت هاد مطيشات الحك، والله ما عقلت كاع شحال خديتها وحق الله، واش 23 درهم. المهم هي ناقصه على الطوماط الاخرين اللي كاينين في بيم، هذه ناقصه. وهذه باش خديتها زوينة عملية فيها هاد الغلاقه، يعني ملي كتحيدي الوسطاني ديالها زوينة عملية احسن من الاخرى، كتبقى دائما دايرة لها هذيك الميكا. اللهم هذه عملية زوينة، سميتها مزية اربيلا، سميتها اربيلا زوينة. كاينه هذيك مزية حتى هي زوينة، حتى هي كنت كناخذها كتشبه ليها في l'emballage ديالها. صافي هادشي اللي خديت من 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 هذا من بيم. بالنسبة ل 5 دراهم خديت عنده غير papier hygiénique، هو كيبيعو ب 5 دراهم. خديت بيم لقيت 4 ب 13 درهم، بزاف عليا. هادي راه قاضيه الغرض ب 5 دراهم. صافي وخديت الراس يا اختي، خديت راسي انا واحد الزيف بيض يا اختي، البيض زوين. خديت هاد الزيف ها هو، تتقولوا لي واش زوين البنات، هو خديت فيه هاد اللعيبات واش باينين ولا لا؟ خديت اختي زوين البيض، ها انتم مع هاد الكسيوانيت شتي. خديت هاد الزيف هذا ب 700 ريال، 35 درهم. وزوين الثوب ديالو زوين رطيطب وغزال، عجبني انايا، عجبني فيه هاد الزويقات هاد اللي فيه زويونين. تتقولي يا البنات واش زوين ولا لا. المهم خديت هذا ب 35 درهم صافي تقريبا. هادشي اللي خديت البنات. خديت ليا واحد هنايا داكشي ديال الكوزينة كما خلاوها. خديت انا 6 كيلو ديال التمر، كيعجبني انا التمر من نصلي الفجر، كيعجبني ناكل بلا ديال راجلي، كيعجبني غير نتوضا نصلي وناكل شوية التمر، هو زويون. خديت نص كيلو من 10 9 دراهم، 9 دراهم نص كيلو، 18 درهم الكيلو. خديت نص كيلو صافي. خديت العنب حتى هو لقيتو. العنب سامي شحال خديناه؟ 10. شحال قالنا العنب؟ العنب شحال كنا خديناه؟ والله ما عقلت على، كنسول سامي حيت كان معايا. خدينا العنيبات، خدينا عند 6 كيلو، ها هو زوين البنات. العنب اختي الوقت ديالو تستغلوه صافي. وخديت ليا شوية الملوخية حتى هي كنت شهيتها يا اختي، الملوخية دابا حتى هي تشهيتها. كنت خديت غير جوج حيت كيبيعها بدرهم، خديت جوج ربيطات ب2 دراهم صافي. هادشي ما كان كبيداتي قبلوا عليا. بغيت نوريكم شنو شريت لولدي، ولكن قال لي ولدي ما بقيتش توري لي حوايجي. نحترم قراره اختي، ولدي ولات عنده شخصيه. اي يا اختي ولات عنده. المهم خديت هاد الملوخية زوينة خضراء وفتيبه، خديت هاد الخضيضرين، خديت غير هادو هما زوينين البنات. مع الاناره ما عرفت واش كاين شي انارة ولا والو. ايوا المهم هادشي اللي كاين كبيداتي انا شاركته معاكم. ايوا ولدي قال لك ما توري لي لا شكاره لا توري لي لا حوايجي لا حتى حاجه. ايوا اختي نحترم القرار ديالو، ولكن مع الفيديوهات وداكشي ضروري غتشوفوه غادي المدرسه، يعني غتشوفوه شنو لابس في رجليه، الكسيوات اللي لابس، الحويجات اللي خديت له. ان شاء الله ضروري كل مرة فيما يبغي يلبس شي حاجة غادي نقول لكم هذه راه خديتها. ما قال دابا قال لي ماما ما توري ليش حوايجي. سامي نوريك حوايجك؟ لا، قال لي لا. ايوا مع الاسف حباباتي نحترموا قرار السي سامي. اي اختي السي سامي نحترموا القرار ديالو. والى هنا نقول لكم مع السلامة الى فيديو مقبل ان شاء الله. كنبغيكم بزاف وما تنساونيش من like ومن التعليقات. الى اللقاء، مع السلامه.